أهلا ومرحبا بكم في IM Tips أبو كنان بيلو، ومواصلة لما سبق ذكره في الحلقات السابقة حول Data Visualization أو المابينج باستخدام تولز مختلفة. التول الأولى اللي استخدمناها اللي هي الإكسل في الفيديو اللي فات زي ما متذكرين، والتول الثانية استخدمناها اللي هي الكارتو دي بي او الكارت ويب سايت اللي هي الاونلاين مابينج. الليله هنستخدم تولز مختلفه شويه او تول مختلفه شويه اللي هي الباور بي اي، اللي هي واحده من البرودكتس بتاعت المايكروسوفت في عمليه المابينج. هي طبعا الباور بي اي كبير جدا وفيه امكانيات كبيره جدا للداتا فيجواليزيشن، لكن المره دي هنركز بس على الجزئيه بتاعت المابينج، وهنجي في فيديوهات ثانيه هنجي لتفصيل اكثر عن طرق ثانيه للفيجواليزيشن باستخدام الباور بي اي. نيجي نشوف الباور بي اي وتفصيله وهننتقل للشاشه. طيب الباور بي اي لو عملت جوجل بسيط على باور بي اي تفتح لك صفحه باور بي اي تابعه للمايكروسوفت. وزي ما قلنا انه الباور بي اي هي واحده من البيزنس انتليجنس تول، وبيعتبر واحده من الفيري باورفول تولز طبعا بعد التابلو السوفت ويرز المشابهه. وبفتكر انه ميزه الباور بي اي انه بيجي مع المايكروسوفت وبيمكنك تعمل كميه من البروسيسز بتاعت الداتا مانجمنت والداتا اناليسيس مجانا. يعني لما تيجي للعمليه بتاعت الببلشنج احتمال تحتاج يكون عندك سبسكريبشن في المايكروسوفت او يكون عندك اكونت في المايكروسوفت، لكن ما قبل ذلك العمليه بتاعت الاناليسيس البسيطه ممكن تعملها اوف لاين على الديسكتوب وبصوره مجانيه. السورس بتاعت الداتا بتاعته كثيره، يعني بدايه من الاكسل وده بيهمنا، وفي جوجل اناليتكس وفي سي اس في فايلز ومن الويب باج والميل شيمب والاوراكل، يعني في كميه بتاعت مصادر بتاعت انفورميشن ممكن تاخدها. وزي ما شايفين الليسته يعني لا نهايه لها، دي كلها ممكن واحده من السورسز او getting الداتا from. فدي من الحاجات الميزه بتاعته، والحاجه يعني very straightforward وسهله جدا. لو جينا شفنا الابلكيشن نفسه هنا هنلاقي انه اول ما تفتح الابلكيشن بيجيك الانترفيس بالشكل ده، وزي ما قلنا بيديك الامكانيه انه to get data هنا. ف getting الداتا يفتح لك الليسته دي، ودي كلها مختلف المصادر بتاعت الانفورميشن انت ممكن تجيب منها الداتا. واللي بيهمنا هسه حاليا اللي هي المين، زي ما شايفين اول حاجه هنا اللي هي الاكسل. طبعا ممكن يو كان فلتر السورس بتاعت الانفورميشن اذا كان all من فايل من داتابيز من اونلاين سيرفيسز اذرز. فاحنا بيهمنا هسه حاليا الاكسل، وزي ما قلنا هنشتغل على داتا قبل كده احنا اشتغلنا عليها اللي هي بتاعت الويلز او بتاعت الآبار اللي اتكلمنا عنها قبل كده، اللي هي القضارف ووتر سورسز او مصادر المياه في القضارف. هنفتحها هيجيب لنا هنا شنو؟ اذا كان في different sheets في نفس الاكسل شيت. لو عايز الاكسل شيت نفسها هنلاقي ممكن يكون فيها different sheets، فدي واحده من الشيتس اللي هي الشيت اللي احنا عايزين نعمل لها سelection. بنعمل لها تيك، بعد كده ببساطه بنعمل لود. اول ما عملت لود هتظهر هنا عندك على ايدك اليمين في الفايلز اللي هي القضارف ووتر سورسز، دي اسم الشيت ودي الاسامي بتاعت الفيلدز الموجوده في الداتا سيت. عشان الموضوع ده يتضح هنجيب الشيت اساسا بتاعت الاكسل، هنلقاها هنا اللي فيها اول حاجه الكولوم الاول، نرجع نراجع بسرعه الفيليج، وفي اللونجيتيود لاتيتيود، قلنا دي من المعلومات المهمه جدا احنا بنستخدمها في المعلومات المكانيه. البروجكت FU البروجكت فاندر اذا كان funded by government by UNICEF by، لو شفنا الفلتر بتاعه هنا هنلاقي انه في مختلف الافرع government حكومه الولايه اليونيسيف. والسورس تايب، نوع السورس تايب اذا كان هاند بامب او ووتر يارد. فده بسرعه كده زي اوفر فيو اون الداتا سيت. هنيجي نلقى في النهايه نفس الفيلدز الفوق دي او اللي هي الاعمده الموجوده عندنا هنا هي نفسها شنو؟ ظهرت عندنا في
الجانب الايمن هنا للداتا سيت. وهنلاحظ انه الارقام في العلامه بتاعت السميشن دي ظهرت في الفلتر فيها ارقام. طبعا دي الفيو الاساسيه اللي هنا بنلقى انه ممكن نعمل مجموعه بتاعت تابس بيج 1 بيج 2 بيج 3 نفس الشيتس اللي احنا بنعملها في الاكسل. وده هنلقى في السايد الشمال هنا 2 تابس او 3 تابس mainly. التاب الاساسيه الاولى اللي هي بتاعت الفيجواليزيشن اللي هنشوف بعد شويه كيف هنشتغل عليها، والتاب الثانيه اللي هي بتاعت الداتا. لو جينا فتحناها هنا هنلقى دي الداتا بتاعتنا كلها موجوده هنا، والداتا نفسها عندنا امكانيه نعمل عليها edit. لما تجي هنا فوق تعمل edit queries ممكن edit للداتا نفسها اذا كان تغير الكونتنت بتاع الداتا او تغير التايب بتاع الكولوم نفسه، بدايه من نوعها. مثلا دي اذا كانت ارقام you can change it to be مثلا percentages. اوكي قلبت percentages، او احنا طبعا عايزينها ارقام decimal numbers اللي هي longitude latitude. بس ده كمثال يعني اذا كان هتغير نوع الداتا تايب او تغير الداتا نفسها او تعمل اي editing. والحاجه الكويسه انه اي حاجه انت بتعملها هنا بيحصل لها عمليه بتاعت شنو recording اللي هي بيعمل لك زي log لاي داتا change انت عملته على الداتا. وبعد ما تخلص هتعمل close and apply وهنرجع تاني للفيو بتاعتنا بتاعت الداتا هنا. هنجي هنا في البيج الاولى هنسمي البيج الاولى mapping مثلا. فهنا الفيجواليزيشنز دي بتديك كل انواع الفيجوالز اللي انت بتحتاجها. فهنجرب الفيجوال بتاعت الماب زي ما ذكرنا. نزل لنا الكومبوننت هنا، والكومبوننت ده حاليا مديك له فاضي، وعندنا الكورسبوندينج داتا لو عايزين نعمل لها فيجواليزيشن هنا. قبل ما نمشي للداتا نفسها هنلقى في الجزئيه دي هنا في الاتريبيوتس بتاعت الكومبوننت تحديدا. فالاتريبيوتس دي ممكن عندنا فيها هنلاحظ هنا في اللاتيتيود لونجيتيود. الحاجه اللي هنعملها هنسحب اللونجيتيود to drag it here، وهنسحب اللاتيتيود ودراج ات هير. وهنلاحظ طوالي شنو البوينتس ظهرت عندي في المكان اللي هي كانت فيه زي ما شفناها قبل كده في ولايه القضارف اللي هي كل البوينتس موجوده هنا. فهسه حاليا دي خطوه مهمه جدا انه قدرنا عملنا شنو يا اخواننا، عملنا البلوتنج بتاعت المابس دي. فبس الباور بي اي عنده خاصيه ثانيه جميله جدا اللي هي الانتراكتيفيتي، دي هنشوف بعد شويه. حاليا كل النقاط عندنا باللون الاخضر. طيب احنا لو عايزين نعمل هنا الليجند ده بيز على شنو؟ نشوف ممكن الداتا سيت بتاعتنا ذاتها ممكن نعمل ليجند بيز على شنو؟ عندنا الداتا سيت هنا ممكن نشوف مثلا انه زي ما عملنا المره اللي فاتت السورس تايب اللي هي اذا تكون شنو هاند بامب او ووتر يارد. هنرجع للداتا هنا هنشوف السورس تايب اللي هي لو بعد ما نضغط على الفيجواليزيشن هنا هنشوف في الليجند اللي هي السورس تايب. هنقوم نعمل له دراج ودروب وين في الليجند. هنلاحظ انه البوينتس بتاعتنا بقى عندها لونين، وبقى عندنا في شنو في كي هنا اللي هو الهاند بامب والووتر يارد، وظهرت عندنا نقاط بيزد على شنو؟ بيزد على السلكشن بتاعي اذا كان ووتر بامب او ووتر يارد هاند بامب او ووتر يارد زي ما شايفينها كده. ومن اجل التوضيح بتاع الانتراكتيفيتي ممكن نضيف كومبوننت ثاني اللي هو الدونر تشارت ده، ونظهر فيه الفاليوز بتاعت الدونر تشارت. ممكن تكون ثاني السورس تايب اللي هي هتكون في الليجند، وهنا ممكن نختار اي حاجه فيليج تكون في الفاليوز لانه هيعمل كاونت. فهنلاحظ ظهرت عندنا شنو زي دونر تشارت فيها نسبة الووتر ياردز بالنسبة لشنو للهاند بامب. والحاجة الانتراكتيف اللي احنا هنتكلم عنها انه when you click on this one هتظهر شنو only الهاند بامبس. لو جينا هنا الووتر ياردز لو ضغطنا عليها هتظهر only الووتر ياردز، ولما نضغط برا هتظهر لنا كل الفيجواليزيشن. هنكتفي بالجزء ده هسه حاليا في الجزء الاول، وهنجي نواصل في الجزء